نسبه صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، وهذا هو الأب 11 للرسول صلى الله عليه وسلم. ابن فهر بن مالك بن النضر بن خزيمة بن كنانة بن مدركة بن الياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان.